والعلل زيادة ورا زحافاتك كموالي وبديك زيادته نو زيادة سبب خفيف على ما آخره وتد مجموع زيادة سبب خفيف فحركة تفعيلية بنش داغي بآخر كسر غلي وتد مجموع هي التربيل ولا شيء صوت ولا شيء ترفيل سبب خفيف سواك إيه ورا سوى تد مجموع وتفعيلية بآخر كسر غلي داغي سرا سبب سواك دي تولي شيء ترفيل شيء لك مثال بطور فاعلات فاعلة لا آخر قوة المجموعة هي فاعل ده كان فاعل فاعل تن وصل ده بيا فاعلات تمحول ستا ده نون بدا ألف ترى ولو كنا خمسة كن دام ساكن فاعلات فاعلون فزي فاعلاتون قصدي ترى بدك الترفيل شوية سبك شوية ده ترفيل خاجي أو حرف ساكن على ما آخره وتد مجموع أتكلم وتد مجموع بآخر كسو باقي بس يصير حرف ساكن سواكي إيه تزييل وي سوالت وي تزييل وتد مجموع مالي سليب تكملنا حرف ساكن لكن دقة فاعلون سرسوه نون سليب فاعلون نون بشي نون ها فاعلان بشي فاعل بس ساكنين بجمع شي كده فاعلان ويجي بي وعلامة آخره سبب خفيف تصبيغ على كتي ديو تفعيلي باخر كسبب خفيف راغلي توصل بيها حرف ساكن سواقي لكن انا بسجل كي تصبيغ ها قولوا لك فاعلات ده كنا فاعلات سبب راغلي ده आखिर की सबबी खफीफ रखी और तब से व्यायाम से की हरफ साकिन से रखे वही कहना लगा फाइलातुन दे आखिर के सरा गले दे दूसरा नून से वाकी दा बशी मुहawwal ची फाइलातान जाओ बशी कहना साकिन फाइलातान तो मुहawwal वही फिश वाली तालिब जाना हाँ खाजी ونقص ده بس زيادة سلام راجع من عتب كخوة والعلل زياد ونقص خيال ده كنا علل كم ده زيادة سلام كي بنقصان سلام كي بس ذهاب سبب خفيف سبب خفيف ده تفعلين حسب شيء ده حسب هو ده سؤال تبى طويل كيو بيكره بقى دريم كلاكي رؤوسا ترى آخر من قبيلنا سجت سبب خفيف ده حسب شيء ده محذوف كويس مثال ترشوا التقدير قدر شيء ومع العصف قطف أو ده حسب كده عصب سر جمكي التقطف وين عصب في دم ساكن متحرك ساكن كولي كنا ها أو ده تبقى حسب أمك لك مفاعلة دي مفاعلة ايش ده مفاعلة نديوي يو خوش كم دينو وهو مع العصب ده حسب يو حسب شو تنتي حسب أو بكي حسب وشو فيك شو لا بل بنزم شو ساكن شو مفاعل بات شو مفاعل فعولون تمحول كا فعولون تمحول قال لك ده مفاعلة مفعولون رازي طب وي ديك قطب شويه ده سيجي بك شويه دي انا قطب بك ستوي طب وي حسب جمع عصب حسب جمع عصب ويجي في كده ويجي حسب جمع شو لك هذا مثال شو خاجي وحسب ساكن الوتد المجموعي الوتد المجموع ساكن حسب كي ها وإسكان ما قبله قطع ما قبل ساكنك يتقطعوي وتد مجموع ساكن حسبك أو متحرك سكا ساكنك لك مستفعلون رواحنا مستفعلون وتد مجموع ده كنا عيلون ننتي حسبك داي سكا ساكنك مستفعل فاتك مستفعل محول كمفعول مفعول مستفعل مفعول يو شيء ده كده يتقطع وي يتسوي قطع شوي ده بانش نمبر
قطع او دقة قطع جدا دا وهو مع الحذف بتر دا قطعة كلا دا حذف سره جمع شي نبيو تسوي بتر حذف خو صبي خفيف حذف كولي كنا ايه جدا ديك من قطع وكلا كنا اداتي محذف حذف شي كنا قطع حذف بس شي حذف جمع شي حذف صبي خفيف حذف كولي كنا مفعول تشوف مفعول فعل ده معول مفعول فعل علىك ده مستفعلون وفعلون شي طيب بدي كيس شي شوي دي بدي كي بتر شوي ده ابتر دي اسا دي تشاوز نادر کی خارو تو په خیر کې 15 کی جواب شي لکه بتر شوي وحسب ساكن السبب واسكان متحرك قصر ساكن ده سبب حسب كولا متحرك ساكن كولا تقصر وي ها لك فاعلات سوي خفيف رغل لكنا ساكن حسب كولا متحرك ساكن فاعلات اك فاعلات محول کی فاعلان تنقل بشي نون جو فکرات دي کنه دا بقى اخر کې غن من پیدا کړي څه پوهیږئ نون جو فکرات دي خپل و شي بي دي دا ختم شو وحسب وتد المجموع حزز وتد المجموع حسب كون انت حزز وي لك متفاعل دي لك روح علون دي حسب شيء زي بدل ها متفاعل فاعل سيدي نعم سيدي فاعل متفاعل یو شی دي کیسه شوی دی حزز پکې شوی دی حزز او چې کله وته دی مفروغ حذف کی ایت صلم وي ایت سوي صلم وته وي وته دی مفروغ حذف کی وته دی مفروغ لك مفعولات لا تو مفعول فاتشو مفعول فعل ده درجي په یو ډول کې واسكان السابع المتحرك وقف ها ومتحرك حسب کول ته وقف ویل شي لکه مفعولات دي مفعولات کی ومشتا مفعولات 1 2 3 4 5 6 7 حسب کا مفعولا پاتې شو مفعولا محول کا مفعولون وای په شولای دي ته وقف ویل شي ښا ساكن كولي حذف كي واسكانوا سابع المتحرك وقف كنا وحسبه كسر ساكن كولي مفعولان بشي بيا جاب بس شي مفعولون مفعول نكنا مفعولان مفعول كول ده سمن قول متحرك ساكن كولي مفعولا واسكانوا سابع متحرك ندا من مثال غلط हुई مبروك ببركة صلم جمعكم صلم من قوي فعلونه واسكانوا السابع المتحرك وقف نو دي مثال بس شيء مفعولاتو مفعولا باتشي مفعولا بيان محول شي صدا شرف ساكن كولي مفعولات باتشي مفعولات تك مفعولان مو ولا شي كان مفعولات تك سي ده وصل وحسب لك ابوي في شلي وحسبه كسب ده حسب مثال اجي ما حسب كي هو تسوي كسب انه ده مفعول انت مفعولات باتشي مفعولات كسب جي